بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المخلوقين. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفو la minuterie Orbiz avec le relais avec contacteur de puissance et 4 disjoncteurs de 120 volts, de 120 volts, de 120 volts. Ici 380. La minuterie Orbiz qui va commander les 1, 2, 3, 4, 5, 6 lampes de, ça s'appelle les lampes de borne jardin. يعني غنشوفو هنا لي بورن جاردان. علاش هنا لي بورن جاردان؟ هاد لي زابليك كيكونوا في البولات ديال الجردة ديال الحديقة، يعني ديال الجردة، كيكونوا كيسموا لي بورن جاردان. كالعادة غنبداو بالفاز الاول الكحل. غيدخل لهنايا، هنا 380 راه باينة بلا ما نبقى نعاودها. غيدخل هنا وغيدخل الكونتاكتور دو بويسونس، ومن هنايا غيمشي فاز. غيدخل الديجونكتور 220 فولت، وغيمشي الاليمونتي البوله الاولى دي بورن جاردان الاولى، واللومب الثانيه كحل. تبعوا معايا الحمر، الخيط الحمر غيدخل من هنايا وغيدخل الكونتاكتور دو بويسونس، وغيدخل الديجونكتور. ها هو شتيه ديجونكتور 220 فولت، وغيمشي اليمونتي البوله الاولى الثانيه ديال لي بورن جاردان. الفاز الكري الرمادي يدخل من هنايا وغيخرج ياك، غي اليمونتي، غيدخل من هنا من الكونتاكتور دو بويسونس اللي هو هذا، ها الكري شتيه، غيدخل من هنا وغي اليمونتي الرمادي راه باينه، غي اليمونتي البوله الاولى وهاد الثاني عاوتاني. ومن هنا ها هو الكريا شتيه، من هنا في غيمشي الال ديال المينيتري اوربيز، ومن ال ديال المينيتري اوربيز غيمشي الرقم نيميرو 1 ديال الرولي ياك. ومن هنا النوتر غيمشي الان ديال المينيتري اوربيز، وغيدخل من هنايا وغيتشانت مع A2. هاهي A2 ديال الكونتاكتور، هنايا راه A2 بوبينة. ومن هنا غي اليمونتي، غيدخل لهنايا غي اليمونتي البولات بجوج، الزرق والبولة الثانية، وغيجي من هنا عاوتاني هاهو غيدخل للديجونكتور، غيعطي الزرق، غيعطي البولة الثالثة والرابعة، وغيجي عاوتاني من هنا هو راه باينة زرق، غيعطي البولة الخامسة والسادسة. متفقين؟ هنايا قلنا هذا الرمادي اللي دخل وخرج من الكونتاكتور ومشى اليمونطا سميتها، غيجي عاوتاني من هنا قلنا لهنايا غيمشي الال ديال المينيتري اوربيز، وغيمشي الرقم واحد لو ان، ورقم جوج لو دو غيمشي لاش الرقم واحد ديال المينيتري اوربيز، ورقم جوج اللي هو هذا غيمشي الأ ان ديال الكونتاكتور، يعني A1 ديال الكونتاكتور. ومن هنا كونتاكتور دو بويسونس غيمشي الرقم 4، راه فيه هنا واحد وفيه جوج وفيه 4 وقلنا رقم 4 هاهو غيمشي الأ ان ديال الكونتاكتور دو بويسونس، وغيمشي الرقم جوج، ورقم واحد ديال المينيتري اوربيز لو 1 دو اوربيز دو مينيتري اوربيز va sur le numéro 2 رقم جوج، و لو نيميرو 1 دو الرولي غيمشي النيميرو واحد غيمشي ال ديال لا مينيتري اللي هو هذا، هو الكري هذا شتيه. ومن هنا هاد الكري هو خرج من هنايا، ها هو مشى ديال اش هذا، ديال الروتورات ديال البولات الاخرين. ها هو الروتور ديال البوله الاولى والروتور ديال البوله الثانيه. يعني دابا متفقين، مفهوم دابا؟ قلنا الفاز غنشرح دابا ديريكت. الفاز غيدخل من هنا كحل، تبعوا معايا، غيدخل الكونتاكتور دو بويسونس
البوبينه ديالو 220 فولت، هذا كونتاكتور دو بويسونس يعني شي حاجه قويه. وغيدخل الديجانكتور ديال 220 فولت وغيمشي وغيجي غيدخل البوله الاولى والثانيه. الفاز الاحمر غيدخل الديجانكتور، من الديجانكتور غيدخل لهنايا ها هو، وغيخرج من هنا تبع السهمه وغيخرج وغياليمونطي البوله الاولى، غيغدي البوله الاولى والثانيه. الفاز الثالث اللي هو بالكري غيدخل الديجانكتور، ومن الديجانكتور الكونتاكتور، ومن الكونتاكتور ها هو شتيه، ها هو جا شتيه، ها هو دخل الديجانكتور من هنا ومشى اليمونطا البوله الاولى واليمونطا البوله الثانيه. الكري من هاد الكرينيت، هاد الكري هذا يعني هاد الكري غيمشي الآلة ديال المينيتري اوربيز، ومن هنا غيمشي سميتها لو ان يعني الواحد ديال الرولي ياكا، ومن الجوج ديال الرولي يعني لو دو ديال الرولي فا سيغ لو دو دو لا مينيتري اوربيز، يعني من الواحد ديال هنا غيمشي المينيتري اوربيز، يمشي الجوج ديال المينيتري اوربيز. وهذا الربعة رقم لو كات، لو كات رقم 4 فا سيغ لا بوبين A1 يعني دي كونتاكتور، غيمشي للبوبينه ديال A1 ديال كونتاكتور، من البوبينه ديال A1 ديال كونتاكتور غيجي وغيمشي لهنا لاش لهاد المينيتري اوربيز رقم 1. مفهوم هذا؟ انه غيبقى لنا النوتر قلنا الزرق غيجي وغيمشي الان ديال لا مينيتري اوربيز، ومن لا مينيتري اوربيز غيجي وغيدخل الكونتاكتور، ومن الكونتاكتور كاين واحد لاشانت هنا، لاشانت لاش زرقاء A2 ديال كونتاكت البوبينه، ومن هنايا غيمشي الخيط الازرق غياليمونطي البوله الاولى وغياليمونطي البوله الثانيه، وغيجي عاوتاني من هنا النواتر هادو غيدخل الديجانكتور، من الديجانكتور غيدخل لهنايا النوتر وغيدخل لهاد سميتو، ومن هنا غيمشي لا ها هو الزرق لو بلو لو نوتر غيمشي اليمونطي البوله الاولى وياليمونطي البوله الثانيه. يعني النوتر كيتفرق لاش كيتفرق على البولات. مفهومه هنايا؟ هنا عندنا 220 فولت 220 فولت يعني 220 فولت. هنا عندنا ثلاثة الفيزان او نوتر 380 فاز ان بليس ان نوتر. عندنا كونتاكتور جونوي البوبينه ديالو يعني هذا كونتاكتور A1 و A2 اللي كاين هنايا كونتاكتور دو بويسونس يعني قوي. وعندنا هاد الديجانكتور هذا تا هو فيه لامبيراج طالع، يعني هنا شحال عندنا من دي. وعندنا هاد المينيتري وعندنا هاد الرولي، هذا الرولي ضروري منه، يعني هنا فيه اوتو فيه اوف فيه مانيال يدوي اوتوماتيكي. هذه المينيتري المؤقت فيه هنا ان اللي هو النوتر، ال لو فاز، لو 1 ici et le 2 ici. لو غولي يعني هنا الواحد وهنا الجوج، هنا ان وهنا ال. لو غولي لو نيميرو 1 لو نيميرو 2 لو نيميرو 4 فيه واحد والجوج والربعة كونيكسيون. هنا اوتوماتيك مانيال الفوق يدوي اوتوماتيكي. هادو اش كيتسموا؟ عقلوا عليهم مزيان، لي زابليك كيكونوا بجوج جردة، هادو كيتسموا لي بورن جاردان. عقلوا عليهم لي بورن جاردان، لي بورن جاردان 1 2 3 4 5. chaque disjoncteur de 120 volts commande les deux lampes. هذا غيتحكم في جوج بولات، هذا غيتحكم في جوج بولات. هذا شحال عندنا هنايا؟ عندنا 220 فولت 220 فولت 220 فولت. هنا عندنا 380 فولت يعني 380. دونك هذه الشيمه ديال سميتها غتقول لي عاوتاني غطلع، تقول لي كيفاش غيخدم هادشي. غطلع هاد الديجانكتور هذا وغطلع الديجانكتورات، وهاد المينيتري غتحققها. شوف انت شنو بغيتي يعني. وهذا بغيتي مثلا اوتوماتيك من هنا غتحكم فيها من هنا، بغيتي هادو اوتوماتيك يعني يبقاو خدامين ويطفاو، بغيتي مانيال يعني يدوي يبقاو ديما شاعلين من هنا من هذا الرولي هذا. فاهمين دابا
شوف انت اشنو بغيتي لهاد لي زابليك شحال يبقاو شاعلين. مثلا جيتي مثلا للجرده بغيتي تكمي كارو او شي تكمي كارو او يعني تشعل شي سيجاره يعني تكمي كارو وتمشي تشدد المينيت سيدي غتحققها بحال هكا محققة انت على 5 مينيت يعني 5 دقائق نكمي فيها كارو او 10 دقائق وغنحققها اوتوماتيكمون يعني غنكمي هاديك الميتاد من بعد غيطفى الضو وغنمشي في حالاتي. يعني هاد المؤقت كيتحكم في هاد الستات لي زابليك. الى آه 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 استغفر الله. يعني هاد الشيما يعني مفهومه. كنتمنى هاد الفيديو يعجب الناس، ديروا لايك ديروا بارطاجي. هادو ما تنساوش كيتسماو يعني لي بون جاردان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعيد شوي. بعيد مزيان دابا. خصك تقرب. ها دابا 60 سيكل ياك. والله صافي.